ترى عمرنا ما تكبرنا على واحد، دائما احنا متواضعين. هسه وبعد سنة وسنتين و5 سنوات و10 سنوات تلقانا على تواضعنا وما نتغير على اي واحد. ولا تتكبر على ناسك واهلك واللي يحبونك، لا تتكبر عليهم وشوف حالك يوم من الايام او صار عندك كم فليسات بعد ما تعرفهم عرف، وتكبر وغرور وانانيه. واذا يعني مثلا الفلوس ما تخلص او مثلا البيوت ما تتغير، لا، خلي ازرع لك اثر طيب، ازرع لك بصمه، ازرع طيب، خاطر باكر عقبه يذكرونك بطيب، مو يذكرونك باكر عقبه يقولون هذا شايل خشمه، متكبر، متعجرف، ماخذ الغرور، ماخذ الطمع. خلي شوية تواضع عندك، انسانيه. بس احنا شني؟ بس اللي يغثنا ويتكبر علينا وشايف روحه ما نحترف فيه ولا نشتريه بزبانه ولا نعرفه وين ما يصير. اهم شيء التواضع. من تواضع لله وتواضع للناس رفعه الله، ومن تكبر على الله وتكبر على الناس أكبه الله في نار جهنم. المتكبر بنار جهنم.